مصر لكل أبنائها بالداخل والخارج. ومن هذا المنطلق تقدمت وزارة الخارجية بمقترحات للجنة ال50 بتعديل الدستور المصري لتنظيم جلسات استماع مع ممثلي الجاليات المصرية في الخارج. كما تقدمت الوزارة بمقترح تخصيص موقع على شبكة الإنترنت للتواصل مع المصريين بالخارج وإجراء النقاش الموسع حول رؤيتهم للتعديلات المقترح إدخالها على الدستور المصري. من جانبه قال الدكتور محمد سلماوي عضو لجنة ال50 لتعديل الدستور والمتحدث الرسمي للجنة أنه التقى بمجموعة من ممثلي المصريين بالخارج وسيواصل هذه اللقاءات، وأن جميع مقترحات المصريين بالخارج موضع ترحيب وتقدير. وحول غضب المصريين بالخارج لعدم تمثيلهم باللجنة قال سلماوي إن عدد اللجنة محدود ومن الصعب تمثيل كل الفئات بها، بل عينة مختارة منه، وعلى كل عضو أن يعي أنه لا يمثل فئته وحدها بل الشعب المصري بأكمله، موضحا أنه سوف يتبنى مقترحاتهم لعرضها على اللجنة. بعض ممثلي المصريين بالخارج قالوا إنهم تقدموا ببعض المقترحات أثناء اجتماعهم مع المتحدث الإعلامي باسم لجنة ال50، من بينها تفعيل دور المصريين بالخارج من خلال الانتخابات والتصويت، ووضع آليات لمحاسبة رئيس الجمهورية وأعضاء البرلمان، وتوفير حماية لحقوق المصريين بالخارج. ويرى خبراء أن المصريين في الخارج لديهم من العقول الماهرة بما يمكن من وضع مصر في مصاف الدول المتقدمة بفضل الخبرات التي تعلمها أبناء مصر في الخارج، وكذلك فتح المجال لعودة الاستثمار من خلال مشاريع قومية كبيرة يشارك فيها كل المصريين في الداخل والخارج. مرحبا بكم مرة ثانية مشاهدينا الكرام، وبنرحب بضيفنا في الاستوديو الأستاذ إمام يوسف رئيس الاتحاد العام للمصريين في السعودية. أهلا بك أستاذ إمام. أهلا فندم. أهلا. يعني في البداية يعني كنا عايزين نعرف يعني ما هو الدور الرئيسي للاتحاد العام للمصريين في جمع المصريين وتوعيتهم بأهم القضايا الخاصة بوطنهم. هو رقم واحد الاتحاد اتعمل لمساعدة المصريين في السعودية في حل مشاكلهم. ده اللي اتعمل من علشانه الاتحاد من فترة يعني. عن طريق نشأته يعني. سبب نشأته هو المصريين في السعودية كان عندهم مشاكل قانونية كتير جدا. عشان تحل مشاكل قانونية تحتاج إلى محامي سعودي من البلد اللي أنت مقيم فيها، فما كانش متوفر هذا المحامي. ولما كان يجي المصري يدور على محامي عايز يدفع 40,000 و30,000، أرقام كبيرة جدا. المحامين هنا غير هنا خالص، فما كانش بيستطيع أن يدفع أتعاب المحامي، فكانت أحيانا تضيع حقوقه مع انها بتبقى حقوق بسيطه جدا، لكنها بتعمل مشاكل لانها بالنسبه له حاجه كبيره قوي. الدوله كان في مشروع مقدم ليها من 15-20 سنه، وهو مشروع هيئه رعايه المصريين في الخارج، اللي هو بيوفر لهم الرعايه القانونيه وبيوفر لهم حل مشاكل كثيره جدا. الدوله لم تقوم بهذا الموضوع. فكرنا ان احنا نمشي هذا الاتحاد عشان نوفر لهم موضوع الرعايه القانونيه، ده رقم واحد بالنسبه لنا، ونساعد في حل المشكلات بالطريقه الوديه بالطريقه القانونيه. الحاجه الثانيه ان احنا بنحاول نربط المصريين في الداخل بالمصريين في الخارج عن طريق ان احنا بنعيشهم دائما في الاحداث المصريه. طب يعني عفوا، لكن الاتحاد ده مقتصر مثلا على دول معينه، الدول العربيه فقط، ولا يعني على في مختلف انحاء العالم ايضا، ولا يمكن الدول العربيه بيبقى ليها وضع مختلف عن الدول الاجنبيه؟ احنا اسمنا الاتحاد العام للمصريين في السعوديه، بنتكلم عن المصريين في السعوديه. لكن يعني في اتحادات مماثله في دول ثانيه ولا بس فقط معظم الدول العربيه او الدول الاوروبيه او الامريكيه فيها جمعيات واتحادات مصريه بتشتغل على التكافل، بتشتغل على ربط المصريين بعضهم بالبعض، موجود في كل الدول. هل بيبقى في تنسيق او تعاون او نوع من انواع الاتصال ما بين طبعا انت حضرتك شفت اخر حاجه المؤتمر اللي اتعمل. احنا كل فتره بننظم مؤتمرات للتلاقي، بنعمل اتفاقيات مشتركه ما بين الاتحادات في الدول المختلفه، بيبقى في تنسيق دائم ما بين المصريين في الخارج عامه يعني. طب هل في دور لسفارات مصر في هذه الدول ايضا في التنسيق ما بين هذه الاتحادات؟ شوف في دور، لكنه مش هو الدور المأمول، دور محدود. دور محدود جدا. بنتمنى انهم يعني يتفاعلوا مع المرحله. الوضع اختلف عن زمان، كان في حاجات كتير زمان ممنوعه اصبحت مسموحه بعد الثوره اللي اتحررت بعد الثوره. اتمنى ان شاء الله ان الفتره اللي جايه يبقى في تعاون ما بين الجمعيات
والسفارات بطريقه فعلا تخدم مصلحه البلد. طيب في الفتره الحاليه في ظل الظروف اللي مصر بتشهدها والتحولات الكتير المختلفه، يعني دور الاتحاد العام للمصريين في هذه الفتره تحديدا ما هو؟ هل في نوع من انواع التواصل مع ما يحدث في مصر فيما يتعلق مثلا بخارطه الطريق او المسار الديمقراطي اللي مصر من المنتظر يعني الخطوات اللي تبدا فيها في المرحله المقبله؟ طبعا دي اهم مرحله. شوف حضرتك، في نقطه حساسه جدا بالنسبه للجمعيات والاتحادات المصريه في الخارج، هي اهدافها يفترض فيها اهداف اجتماعيه تكافليه ما بين المصريين، لكن المرحله اللي كانت عايشاها مصر ما كانش ينفع حد ما يتكلمش في السياسه. كنا بنقوم وننام نتكلم في السياسه، بنتكلم في الهم المصري. واتمنى ان بعد ما تستقر الامور ان كل الجمعيات اللي في المصريه في السعوديه او في اي دوله اخرى تهتم بشان المصريين في السعوديه او في الدول اللي هم مقيمين فيها فقط. لكن المرحله دي لازم نتعايش احداث، ما ينفعش فيش حاجه اسمها ما تتكلمش في السياسه، ما فيش حاجه اسمها خليك حيادي، في حاجات كتيره قوي صعب ان احنا نقف عندها. طيب يعني هل في خطوات معينه بتقوموا بيها في الفتره الحاليه متعلقه بالسياسه، نوع من انواع التواصل طبعاً. تعليق على طبعاً. ما يحدث فيما يخص الدستور تحديدا، تشكيل لجنه ال50 يعني طبعا احنا شوف حضرتك الجديد. يعني كل الاحداث المصريه احنا بنعيشها بالظبط في اللحظه وفي التو في السعوديه. احنا في 19 ابريل الماضي نظمنا احتفاليه كبرى بمناسبه اعياد تحرير سيناء في 19 ابريل، وسميناها سيناء في القلب، لان احنا كنا نعلم ما يحاق بسيناء واللي بيتجهز ليها، ومصر بكل اسف في المرحله دي ما احتفلوش الاحتفال المناسب بيه. احنا في السعوديه عملنا احتفاليه حضرها 20,000 واحد، ودعينا ضيوف كبار من مصر، الشاعر الكبير هشام الجخ حضر الاحتفاليه، دعيناه كضيف شرف، كابتن عبد العزيز عبد الشافي، اللي هو عبد المنعم سعيد، عملنا احتفاليه كبيره وحضرها البعثه الدبلوماسيه بالكامل، وكانت حاجه رائعه جدا. ايضا عندنا هل الجانب السعودي حضر طبعا احنا بندعي شخصيات عامه، بندعو شخصيات عامه ونظمنا الاحتفاليه. احنا في المرحله دي عندنا مناسبه هامه جدا دائما بنعملها في السعوديه، وهي الاحتفالات بانتصارات اكتوبر. الاحتفال السنه دي له مذاق خاص. كلنا بنفتخر بجيش مصر. الموقف الرائع العظيم اللي اعلن في 3 يوليو لازم نسمن عليه، لازم نسانده، لازم يعني نحييهم دائما. الاحتفاليه بتاعت السنه دي ان شاء الله احنا بنرتبها علشان يتم فيها تكريم قواتنا المسلحه. تم التنسيق مع ملحق الدفاع المصري في السعوديه، هيتم تكريم القوات المسلحه في شخصه، وهيتم تكريم ايضا الدول العربيه المحترمه اللي خدت موقف واضح وصريح دون مواربه المواقف اللي بتبقى مش مظبوطه يعني. ان شاء الله هنحتفل في 10 اكتوبر، وتم التنسيق يعني احنا بدأنا من السعودية وقلنا يا ريت يبقى الموضوع يعمم اكتر في كل الدول عشان الرسالة تبقى قوية. اتصلنا على جاليات كثيرة جدا، منها الكويت، منها ايطاليا، امريكا، المانيا، فرنسا، كل دول اتأكدوا انه هيعملوا الاحتفالية في نفس التوقيت، وهيكرموا الدول وهيكرموا جيش مصر. احنا من خلال برنامجكم ان شاء الله يعني بنطالب كل الجاليات المصرية في الخارج في كل الدول، بنقول لهم من فضلكم احتفال السنه دي باعياد اكتوبر بمناسبه العيد ال40 من انتصارات اكتوبر، نتمنى انه يعمم في كل الجاليات المصريه في الخارج. وعلشان يعمم بنطالب سفرائنا في الخارج في كل الدول تسهيل المأموريه ليهم. لما يطلع لهم جمعيه او اتحاد يقول لهم عايزين نعمل احتفاليه، يسهلوا لهم المأموريه. وايضا ملحق الدفاع يسهل لهم المأموريه على انهم يعملوا حاجه تليق بمصر. واحنا بنقول لهم طبعا انه اكيد التوقيت بيختلف، فبنقول لهم الاحتفاليه ممكن تبقى من تاريخ 6 الى تاريخ 10 اكتوبر علشان نرسل رساله للعالم كله ان احنا مع مصر دائما سواء كنا في الداخل او في الخارج. طيب دايما لما بيكون هناك حديث عن المصريين في الخارج بيبقى ازاي ممكن نستفيد من المصريين المتواجدين في الخارج في دعم الاقتصاد المصري؟ يعني بالنسبه للاتحاد تحديدا او للمصريين المقيمين في المملكه العربيه السعوديه، ازاي ممكن دورهم يكون اكتر في هذه المرحله لدعم الاقتصاد المصري؟ شوف حضرتك، دعم الاقتصاد المصري بيتم عن طريقتين. الطريقة الأولى اللي أعلنوها عن طريق فتح صندوق دعم مصر 30/6/30/6. مجرد ما أعلن هذا الصندوق احنا عملنا له ترويج كبير جدا، عملنا له حملة كبيرة في بين المصريين، وطالبنا المصريين يحولوا، بل بالعكس كمان احنا اتكلمنا مع البنوك نفسها انها تسهل التحويل، انها ما تاخدش عمولات كمان على التحويل، يبقى التحويل فري. ده بالنسبة للتحويلات عن طريق صندوق دعم مصر. لكن في طريقة أخرى محترمة كل الدول بتستخدمها، وهي موضوع التمويل الشعبي. احنا طالبنا وخرجنا بتوصية من ضمن المؤتمر اللي عقد مؤخرا في 22 و 23 انه الشركة تبدأ تحل مشاكلها عن طريق ولادها، عن طريق
إنشاء شركة مصرية مساهمة مصرية عن طريق الاكتتاب العام للمصريين بالخارج والداخل، وتشرف عليها الدولة، تبقى شركة ملك الشعب بإشراف حكومي، مهمتها تنفيذ المشاريع القومية الملحة اللي بتحتاجها مصر في الوقت الحالي. دي مش كيمياء. هيقعدوا يكلمونا عن القوانين لا تسمح، احنا اللي بنعمل القوانين، واحنا بنعمل دستور ابو القوانين. اذا هنعمل دستور فنعمل قوانين تسمح بالحلول الغير تقليدية، الحلول العبقرية السريعة اللي تحل مشاكل مصر. وما دمنا هنتكلم عن الدستور، اسمح لي اوجه رسالة لجنة الدستور، لجنة ال50. قال لهم كان في عتاب شديد جدا من المصريين في الخارج على انهم غير ممثلين في لجنة الدستور، لكن احنا عشان مصلحة بلدنا مش هنختلف كتير انه هل احنا موجودين في لجنة ال50 او لا. احنا هدفنا مصلحة مصر، ومش مهم حد فينا يبقى في اللجنة، المهم ان في الاخر ان اللجنة، لجنة ال50 اللي موجودة، تسمع للمصريين في الخارج. ما ينفعش تسمع المصريين في الخارج عن طريق مبادرات. انا لسه سامع في التقرير دلوقتي مبادرة، هي دي مبادرة بعتقد انها مبادرة فردية، مجموعة اجتهدت، لهم الشكر والتقدير، لكنها لا تمثل المصريين في الخارج عامة، وما يتقالش في الآخر إن إحنا سمعنا للمصريين في الخارج. أنا بقول لهم إذا كنتم عايزين تسمعوا المصريين في الخارج، اعلنوا بشفافية كبيرة جدا إنه عندنا في تاريخ 20، في تاريخ 22، في تاريخ 23، بأي تاريخ تحددوه، إن إحنا هننتظر المصريين في الخارج في مجلس الشورى، ننتظر مقترحاتهم. اللي عايزين ينزلوا من رؤساء الجاليات يحضروا في هذا التاريخ في هذه الساعة يتفضل بمقترحاته، وبنقول لهم يقولوا لرؤساء الجاليات في الخارج اعلنوا على موقعكم تلقوا المقترحات، جهزوها وهاتوها في هذا التاريخ. كده كل المصريين في الخارج ما حدش يقدر يقول ان انا ما وصلتش صوتي، يبقى وصل صوته بطريقه محترمه، واحترمنا عقليه المصريين في الخارج. ما ينفعش نقول ان احنا اجتمعنا مع مجموعه والاخرين يقولوا لا احنا ما نعرفش حاجه عن المجموعه، لا كده معلنه الموضوع. اسمح لنا ناخد مداخله هاتفيه. معنا الاستاذ عبد النبي عبد المطلب الخبير الاقتصادي. صباح الخير يا استاذ عبد النبي. صباح الخير. صباح النور. لو اتكلمنا عن المصريين في الخارج واللي بيقدر عددهم يمكن بأكثر من 10 مليون مواطن مصري بيعملوا في كل دول العالم، يعني كيف ترى دورهم في وضع الدستور الجديد، وما هي أهم المطالب اللي ممكن يطالبوا بها في الدستور الجديد؟ يعني أنا من بعد 25 يناير كنت بقول إن زي كل الأماكن المحترمة يجب أن يمثل المصريين الموجودين في الخارج في كل الكيانات الشعبية والبرلمانية اللي موجودة في جمهورية مصر العربية. يعني ممكن يبقى لهم ممثل، يعني عضو مجلس الشعب أو أكثر، يعني ممكن يعني من هم 10 مليون نشوف لو قسمناهم على حسب عدد الدوائر نقول يعني إن المصريين في الخارج هنمثلهم بحوالي 10 أعضاء أو 7 أعضاء. وأعتقد دلوقتي إمكانية مشاركة هؤلاء الأعضاء في المناقشات عن طريق الفيديو كونفرنس وغيرها من التقنيات يعني أصبح سهل جدا. يعني التكنولوجيا الحديثة خلت المسافات لم تعد بعيدة. ده جزء برضو مسألة حكاية يعني أن ينص الدستور صراحة على أن للمصريين في الخارج الحق في التصويت، وينظم المسألة بحيث لا يعترض عليها أحد، أو يعني نتكلم بقى عن ان تحت الاشراف القضائي وان ده ما ينفعش. لا، يعني احنا بنضع الدستور، يعني كما قال ضيفك الكريم نحن نضع الدستور وعلينا ان نتلافى كل المساوئ التي تحرم مصري لمجرد انه موجود في الخارج من ممارسه كافه حقوقه، خاصه ان المصريين في الخارج يعني واضح ان دورهم كان مهم جدا وكبير جدا في الحفاظ على يعني الاقتصاد المصري من الانهيار خلال العامين الماضيين. يعني تحويلات المصريين في الخارج التي بلغت 22 مليار دولار، وكانت استجابه لنداءات كثيره تقول ان مصر في حاجه للبناء. هذه التحويلات اكدت مدى وطنيه والتصاق هؤلاء المصريين الموجودين في الخارج بتراب هذا الوطن، ومن هنا علينا الاستفاده منهم بقدر الامكان. طيب، يعني فيما يتعلق بالناحيه الاقتصاديه حضرتك تحدثت عن ضخ الاموال، لكن يعني ما هي صور الدعم الاخرى التي يمكن ان يقدمها المصريون في الخارج لدعم الاقتصاد المصري؟ يعني التحويلات كانت جزء مهم جدا من الدعم، جزء مهم جدا لازم ناخد بالنا منه ان عدد كبير جدا من المصريين الموجودين في الخارج هم مستثمرين، يعني لهم رؤوس اموال ويديرون شركات وشركات كبيره جدا يعني. نعم. واذا كنا احنا دلوقتي في مصر بنحاول ان نجذب الاستثمار الاجنبي المباشر، فمن باب اولى ان نحاول جذب جزء من استثمارات المصريين العاملين في الخارج. ده هيبقى جزء مهم جدا في الدعم. على المستوى السياسي يعني كلنا شاهدنا ما قام به المصريين الموجودين في الخارج من محاولة إقناع العالم
بأن مصر في طريقها إلى ديمقراطية حقيقية لا تقصي أحد. يعني سمعنا البعض أو بعض الدول اللي كانت بتنظر إلى ما حدث في 30 يونيو على أنه انقلاب وبعض المشاكل. المصريين الموجودين في الخارج كانوا بالفعل سفراء، يعني وجدنا تظاهرات وتظاهرات مضادة بدون أن يحدث بينهم أي نوع من أنواع المشاكل أو الاحتكاكات. أصبحوا سفراء للخارج يوضحوا أن مصر في طريق ديمقراطي حقيقي، يعني يبقى على المستوى السياسي وعلى المستوى الاقتصادي يقومون بدور بالفعل رائع وننتظر منهم المزيد. في النهاية بنشكرك شكرا جزيلا الأستاذ عبد النبي عبد المطلب الخبير الاقتصادي، شكرا جزيلا يا فندم. الحقيقة الأستاذ عبد النبي حسس على نقطتين هامين جدا، تمام، وهم من مطالب المصريين في الخارج بالفعل. في سطر بسيط جدا قلناه على فكره في مناقشات اللجنه السابقه، لكن ما حدش بيسمع، كانوا جايبين الناس يسمعوها، واحنا مش عايزين برضو المره دي اذا كانوا جايين هيسمعونا وما يعملوا اللي هم عايزينه يبقى ما فيش داعي نيجي احسن. يعني علشان حقوق المصريين في الداخل والخارج هي متساويه، اما نقول المصريين متساويين في الحقوق والواجبات يبقى ما نفرقش ما بين الخارج وما بين الداخل. عشان كده ما تفرقش معانا هل اللجنه فيها مصريين من الخارج ولا لا، الحقوق متساويين فيها بس ننفذها. كان في عندنا سطر بسيط جدا يدرسوه اذا كان امكانيه يتحطوا في الدستور، وهي فكرة التمثيل النسبي للمصريين في الخارج في المجالس النيابية. حاجة بسيطة خالص، بعد كده تفسر في القانون عن طريق أماكن تواجدهم، عن طريق الانتخابات في السفارات. بص حضرتك، إذا توفرت الإرادة السياسية كل شيء ممكن يتعمل. فكرة إن المصريين في الخارج كانوا يصوتوا ده كان حلم، وكانوا بيقولوا صعب جدا ويتعمل إزاي. خلال أقل من شهر كانوا حالين المشكلة والناس صوتوا في الخارج. طبعا كان فيها مشكلة، هو موضوع تصويت البريد اللي كان فيه تزوير ده. أتمنى أن يلغى تماما فكرة تصويت البريد. ما ينفعش يعني نجيب ساعي بريد هو اللي يقبل. احنا مش راضيين بالقاضي، فهنرضى بساعي بريد ياخد كل واحد جايب له 10,000 صوت في شكاره ويديهم له ويقبلهم طرود. دي كارثه كبيره جدا. اتمنى نتوقف عندها ونشوف لها حل. يعني الحلول كثيره جدا. عن مشاكل المصريين في الخارج واللي في بعض الاحوال بتتطلب تدخل من الجانب المصري مع حكومات الدول اللي بيعمل فيها هؤلاء المصريين، وبكتير بنلاقي مشاكل في هذا التدخل الدبلوماسي، واحيانا المشاكل دي بتكبر وبيبقى فيها مشاكل دبلوماسيه كبيره بين البلدين. يعني هل ممكن توضع ماده في الدستور او زي ما حضرتك ممكن تقترح يعني تنظم هذه العلاقه او تشعر المصري المقيم في الخارج ده ببعض الامان والدعم من جانب هي مش محتاجه ماده في الدستور، هي محتاجه قوانين. هو طالبنا احنا بهيئه رعايه المصريين في الخارج دي اللي بتخلي الدوله تلتزم بالدفاع عن حقوق المصريين في الخارج عن طريق توفير المحاميين. هي الرعايه القانونيه، انها بتيجي في كل دوله من الدول بتختار مكتب استشارات قانونيه يدافع عن حقوقهم. دي حاجه. ما احنا كمان نقدر نحل المشاكل من قبل ما تحصل، الوقايه من المشكلات. ده احد ادوارنا كاتحاد في السعوديه. عملنا حاجه اسمها الدليل الارشادي لرغيب السفر للمملكه العربيه السعوديه، بنوضح فيه اهم العقبات واهم المشكلات اللي بتقابل المصريين. بنطبع كميات كبيره جدا من هذا الدليل ونجيبه على وزاره القوى العامله هنا في القاهره، ونقول لهم من فضلكم وزعوهم على مكاتب اللي بتشتغل في العماله، من فضلكم خلوها في المنافذ، اللي من فضلكم حطوها في الطياره، اللي ياخد حاجه صغيره كده يدبسها مع الجواز بتاعه يعرف حقوقه وواجباته. في حاجات كتير قوي ممكن تعمل. وزير القوى العامله يقدر يعمل لقاءات دوريه مع الدول، يقدر يشوف المشكلات. يعني لازم يواكب العصر. انا بالمناسبه وزير القوى العامله، احنا بشكر وزير القوى العامله الوزير خالد أزهري، الوزير كمال ابو عيطه. الحقيقه وقف معانا وقفه كبيره جدا في مؤتمر المصريين في الخارج اللي عقد مؤخرا، واحنا دعاناه لحضوره معانا مؤتمر الاحتفاليه اللي هتعمل في الرياض، وهو وافق وهيحضر معانا الاحتفاليه ديت، واحنا بنرحب بيه معانا في المملكه العربيه السعوديه. وان شاء الله بعد انتهاء الاحتفاليه احنا بنرتب له لقاء جماهيري كبير مع المصريين عشان يسمع لمشكلاتهم ويساعد في حلها. طيب المواد الخاصه في الدستور، يمكن كان في ماده متعلقه بتحديدا يعني المصريين اللي بتربطهم علاقات باجانب من جانب الام او الزوجه، او يعني فيما يخص الجنسيه. يعني هل الماده 72 تحديدا، هل شفتوا ان كان فيها مشكله، ولا يعني وفقا للصيغه اللي اتت فيها كانت مناسبه ل يعني متطلبات المصريين في الخارج او من تربطهم علاقات؟ شوف حضرتك، احنا عندنا دلوقتي ناس مختصين وخبراء كبار قوي في مناقشه الدستور، وانا شايف ومعظم المصريين في الخارج على فكره او في الداخل شايفين ان هذا الدستور يجب ان يغير، لان احنا عندنا مشكله قانونيه. انا قعدت مع قانونيين كبار كبيره جدا. احنا مش عايزين حد بعد ما يخلص الدستور يروح يطعن يقول ان اللجنه اللي اتشكلت عليها الدستور اللي تم تعديله كانت فيها مشكله قانونيه ونرجع نحل ونرجع تاني. بنقول لهم من فضلكم من دلوقتي وانتم بتعملوا الدستور
يعني احنا مش لازم نرضي ناس على حساب مصالح مصر، مش لازم نرضي حد على حساب ان احنا نرجع نهد تاني. لا، الدستور يحتاج ان يعاد النظر فيه بالكامل. الدستور محتاج يبقى دستور جديد ويسمى دستور جديد، وان كان في بعض المواد المحترمه والقويه نبقي عليها، لكن يعتبر الدستور دستور جديد وليس معدل، لان كلمه تعديل الدستور في اي طعن ويتقال ان الدستور الاولاني كان باطل فنرجع نبطل تاني الموضوع. انا بتوجه بالرساله ديت للقائمين على لجنه الدستور. كتير من المصريين اللي عاملين في الخارج هم بيبقوا يعني ذوي عقول وخبرات لا يستهان بها. كيف يمكن الاستفادة من هذه العقول؟ دي نقطة خطيرة جدا وهامة جدا للنهوض بمصر من جديد. دي مسؤولية الدولة. مصر فيها خبراء كبار جدا، خصوصا ان كتير بيتميزوا في الخارج. طبعا علمائنا منتشرين في كل دول العالم. علمائنا موجودين في كل بقعة على الأرض ومتفوقين ويساعدوا في تطوير الدول دي. مصر مش مستفيدة منهم لأن مفيش آلية. يعني احنا قلنا ايضا انه في المؤتمرات اللي بتتعمل دي يفترض سفرائنا اللي موجودين في الدول عارفين من هم الخبراء ومن هم العلماء في الخارج، يوجهوا لهم الدعوات، يجتمعوا معاهم دائما، وفي نفس الوقت مش بس يجيبوهم عشان يسمعوهم ويخلوهم يمشوا، لا، لما يقدموا مقترحات تحترم، لما يقدموا مشاريع تحترم. استاذنا الفاضل اتكلم على فكره الاستثمارات والمستثمرين. عدد المستثمرين في الخارج كبير جدا. احنا بس في السعوديه المستثمرين المصريين تعدى 600 مستثمر مصري في السعوديه. فقط ينقصهم بعض القوانين المعرقله في هيئه الاستثمار. لو هيئه الاستثمار شالت شويه القوانين اللي هي القديمه اللي كانوا بيفصلوها تفصيل لبعض المستثمرين وبداوا يعملوا قوانين تسمح بالاستثمار المصري والاجنبي والاستثمار عامه لمصلحه البلد، اعتقد المصريين بيحبوا مصر قوي ويقدروا يستثمروا في مصر. والمصريين اللي قاعدين كمان لهم ادخارات كبيره جدا في الخارج يتمنوا يجيبوها في مصر، بس يحسوا بالامان، يحسوا ان بلدهم بتقدرهم، يحسوا ان هم جايين ما حدش يتهمهم انهم جايين تكسبوا من مصر. ايوه يا فندم احنا جايين نكسب من مصر، ايه المانع ان نكسب من مصر ونكسب مصر ونكسب الناس؟ طيب يعني اخيرا، هل شايف ان لازم يكون في تغيير حتى في الدور اللي بتقوم بيه السفارات والقنصليات في الخارج، انها يمكن مقتصره بامور معينه فيما يخص التاشيرات وما الى ذلك، لكن في بعض الاحيان عندما تحدث مشكله لمصري يعني لا يجد الحل، يقول لك انا ما عنديش امكانيات، الدوله ما وفرتليش حاجه احل بيها. يعني هو مقيد انه قاعد بس يعمل حضرتك جواز سفر، يعمل توكيل، حاجات روتينيه مش هي اساسا اللي المصري محتاجها. المصري محتاج يحس ان انا ليا سفاره بلدي. اي واحد بيتمسك انا هتصل على السفاره بتاعتي. احنا ما بنعرفش، احنا بنقول يقول لك يا عم هتصل، ما حدش يعمل لي حاجه، مش ناقص وبتاع. لا، احنا عايزين نرجع تاني نقول انا عايز اتصل على السفاره المصريه. ولما يقول هتصل على السفاره المصريه اللي بيسمعوا بيقول هتصل على السفاره المصريه، يقول لك والله يا عم خلينا نحل المشكله. اتمنى ان تصل لسفرائنا في الخارج ان هم يعني يعملوا حساب كرامه المصري في الخارج بطريقه محترمه. ان شاء الله هو ده اللي احنا بنتمناه. وفي النهايه بنشكرك شكرا جزيلا الاستاذ امام يوسف رئيس الاتحاد العام للمصريين في السعوديه. شكرا جزيلا لوجودك معنا. شكرا لكم، اشكركم جزيلا. شكرا يا فندم. ومشاهدينا مره اخرى بنذكركم بابرز عناوين الانباء